السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنحل مع بعض أسئلة الدرس الأول في التاريخ للصف الثاني الإعدادي. نبدأ مع بعض كده. في بداية بنتكلم أول سؤال بيقول لي اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. بيقول لي حاول أبرهة الحبشي هدم الكعبة ليوجه أنظار العرب، فاكرين السؤال ده، لزيارة كنيسته التي أنشأها فين؟ في أرض اليمن. تاني، يبقى أبرهة الحبشي حاول هدم الكعبة ليصرف أو ليوجه أنظار العرب لزيارة كنيسته التي بناها في أرض إيه؟ في أرض اليمن. طب لما أجي أقول سؤالي بيقول لي السؤال التاني بيقول لي توفي والد الرسول صلى الله عليه وسلم أثناء عودته من رحلة تجارية قادمة من بلاد، طبعا جاي منين؟ من بلاد الشام. اهو يبقى الاختيار عندي اقول له قادمة من بلاد الايه؟ الشام. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي ايه؟ دفن عبد الله بن عبد المطلب اللي هو والد برضو ايه؟ في الرسول، يبقى هو كان جاي من رحلة تجارية قادمة من بلاد الشام اللي يعتبر في الجزء الشمالي، خلاص، بإحدى مدن شبه الجزيرة العربية. وهو راجع بقى من الرحلة التجارية دي من بلاد الشام، مات في الطريق واندفن قبل ما يوصل مكة. طب اندفن فين؟ خلي بالك بلاد الشام في الشمال فوق، يعني هو نازل عند مين؟ لمكة تحت، يبقى المكان اللي اندفن فيها يبقى شمال مين؟ شمال مكة. بس هو بالنسبة لشبه الجزيرة العربية، فاكرين لما كنا بنتكلم بنقول وجود مدن موجودة في غرب شبه الجزيرة العربية اللي هي يثرب وإيه؟ ومكة. يبقى يثرب ومكة، يثرب بالذات اللي اندفن فيها الرسول توجد فين؟ في غرب، في الأجزاء الغربية من شبه الجزيرة الإيه؟ العربية. يبقى تاني السؤال أنا بقول دفن عبد الله بن عبد المطلب اللي هو عم أبو الرسول صلى الله عليه وسلم فين؟ هقول دفن في يثرب زي ما احنا قلنا. طب في يثرب دي بالنسبة لشبه الجزيرة العربية موجودة فين؟ هقول له في غرب شبه الجزيرة الإيه؟ العربية. طيب، كفل الرسول صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه. كفله يعني اللي تولى تربيته. اللي تولى تربيته بعد وفاة أمه مين؟ هقول له جده عبد إيه؟ المطلب. طيب بيقول لي أول الحرف التي عمل بها الرسول صلى الله عليه وسلم ليساعد بها عمه كانت حرفة الإيه؟ الراعي، وإحنا قلنا عشان يخفف عن عمه لأنه كان فقيرا كثير الأبناء. تمتعت السيدة خديجة قبل زواجها بالرسول صلى الله عليه وسلم بمكان ايه؟ هقول له بمكانة اقتصادية. هقول له طب وايه؟ يقول لي طب وايه اللي عرفك؟ هقول له انت مش فاكر ان احنا قلنا ان الرسول اشتغل في الاول خالص مع السيدة خديجة بالتجارة، لانها كانت ذات ايه؟ زمال وتجارة وايه؟ وفيرة. فيبقى هي كان لها مكان ايه؟ مكانة اقتصادية طبعا ده قبل ايه؟ قبل ما تتزوج الرسول صلى الله عليه وسلم. طب السؤال التاني بيقول له اكتب كلمة صواب أو كلمة خطأ مع إيه؟ مع التصويب. عرف العام الذي ولد فيه الرسول صلى الله عليه وسلم بعام الفيل. طبعا الإجابة إيه؟ الإجابة صح. طيب أقول إيه؟ بنقول يمتد نسب الرسول صلى الله عليه وسلم إلى إسماعيل ابن إبراهيم. طبعا الإجابة إيه؟ صح، ينتمي نسبه إلى إيه؟ نسب الأنبياء. طب السؤال اللي وراه بيقول لي مكث، يعني بقى الرسول صلى الله عليه وسلم في ديار بني سعد 4 سنوات. طبعا الإجابة صح. فاكرين ديار بني سعد اللي هي مين؟ فاكرين لما كنا بنقول إن دايما كانت من عادات قريش إن هي تقوم بإرسال أبنائها للمرضعات في الصحراء ليتعلموا فصاحة اللسان وقوة البنيان ورجاحة العقل. طب الرسول صلى الله عليه وسلم كان راح للمرضعة بتاعته مين؟ حليمة السعدية. حليمة السعدية كانت تسكن في ديار بني إيه؟ سعد، مسمي اسمها أصلا حليمة السعدية. طيب، كان أكثر العرب فصاحة اللسان قبل الإسلام هم أهل الحضر. قلت أقف هنا عند كلمة أهل الحضر لأن دي الغلط. ليه؟ هي غلط ليه؟ لأن أنا لسه قايلك من شوية إن كان بيتم إرسال أبنائهم إلى الصحراء ليه؟ ليتعلموا فصاحة اللسان. يبقى فصاحة اللسان دي كانت مرتبطة بمين؟ مرتبطة بأهل مين؟ البدو اللي هم الأهل الإيه؟ القبائل اللي كانت منتشرة في الصحراء، إنما أهل الحضر لأ. يبقى الإجابة غلط. هقول له أهل مين؟ أهل البدو، لأن طبعا احنا عارفين إن شبه الجزيرة العربية كانت بتتكون من بدو وإيه؟ وحضر. طب بيقول لي بعد وفاة أبو طالب اللي هو عم الرسول صلى الله عليه وسلم تولى تربيته جده عبد المطلب. حال الإجابة دي صح؟ لا، هو مين اللي مات الأول؟ هقول له الإجابة غلط. غلط ليه؟ لأن جده اللي مات الأول، وبعد كده توفي مين لما توفي؟ اللي تكفل بتربيته مين؟ عمه مين؟ أبو طالب. يبقى هقول له الإجابة إيه؟ الإجابة خطأ. طب التصويب هقول له بعد وفاة جده عبد، أكتب الإجابة كلها، بعد وفاة جده عبد المطلب
هقول مين اللي تولى تربيته؟ عمه أبو إيه؟ طالب. يبقى صلح الإجابة. طيب اكتسب الرسول صلى الله عليه وسلم الكثير من الصفات من عمله في حرفة الراعي. طبعا إجابة إيه؟ صح. لما قلنا إيه صح ليه؟ هقول لما قلت اكتسبته إيه؟ الرحمة والتواضع، وإيه الرحمة والتواضع والصبر وتحمل المسؤولية، إن هو يخرج بمجموعة من الأغنام يرعى بها في الصحراء، ما يخافش من الإيه؟ من الأسود اللي موجودة، أو ما يخافش من الثعالب الموجودة في الصحراء أو الذئاب اللي ممكن تاكل ايه؟ تاكل الاغنام اللي معاه. يبقى علمته تحمل المسؤوليه، علمته الصبر على الحيوانات اللي معاه، علمته الرحمه، علمته التواضع والعطف ايه؟ بالحيوانات دي. طيب بنقول السؤال اللي بعده، عمل الرسول صلى الله عليه وسلم في شبابه باكثر من حرفه. طبعا الاجابه ايه؟ الاجابه صح. هتقولي ليه؟ هقول لك لانه زي ما انا قلت في الاول هو اشتغل بايه؟ بالاول اشتغل بالراعي، بعد كده لما كبر شويه في فتره الشباب عمل بايه؟ بالتجاره. طيب السؤال اللي بعده بيقول لي عرف الرسول في شبابه بالصادق الأمين. طبعا الإجابة إيه؟ صح. لما عرفه من العفة والطهارة ورجاحة العقل، ولذلك لقبه الناس بالصادق الإيه؟ الأمين. أنجبت السيدة خديجة من الرسول ولدين وأربع بنات. طبعا الإجابة هنا إيه؟ صح. فاكرين صح ليه؟ هقول له صح لأنه أنجب فعلا أربع بنات، اللي هي فاطمة وأم كلثوم ورقية. فاطمة وأم كلثوم وإيه؟ ورقية. وهقول كمان أنجب منها كمان ولدين، اللي هو عبد الله أبو القاسم وإيه؟ وعبد الله. طبعا عندي كان في ولد تاني اللي هو إبراهيم اللي أنجبه من ماريا الإيه؟ القبطية. يبقى هو أنجب من السيدة خديجة فعلا الولدين اللي هو عبد الله وإيه؟ وأبو القاسم، وأنجب منها الأربع إيه؟ الأربع بنات. طيب من هو والد الرسول صلى الله عليه وسلم وتوفي أثناء عودته من رحلة تجارية؟ يبقى مين يا جماعة؟ عبد الله ابن عبد المطلب. يبقى والد الرسول اللي توفي أثناء عودته من رحلة تجارية هقول له مين؟ عبد الله ابن عبد المطلب. طاف بالرسول حول الكعبة وسماه محمد. مين اللي الرسول؟ مين اللي طاف بالرسول لما اتولد وسماه محمد؟ طبعا جده عبد ايه؟ جده عبد المطلب. جده عبد المطلب. طيب تعال نشوف السؤال اللي بعده. السؤال اللي بعده بيقول لي ايه؟ 3 مرضعة الرسول صلى الله عليه وسلم اللي أقام عندها 4 سنوات هي حليمة السعدية. يبقى مرضعة الرسول حليمة السعدية. طبعا سموها سعدية نسبة إلى إيه؟ ديار بني سعد اللي كانت إيه؟ منها اسم مفروض إنها في كتب السيرة كانوا بيقولوا حليمة بنت إيه؟ بنت أبي زؤيد، ولكن إحنا بنسميها عندي في كتب التاريخ طالما موجودة عندك في الكتاب هقول له حليمة الإيه؟ السعدية. طيب الغلام الذي أرسلته السيدة خديجة مع النبي إلى بلاد الشام طبعا ليتاجر بمالها مين؟ ميسرة. يبقى الغلام الذي أرسلته السيدة، طبعا ميسرة ده لما رجع بالتجارة طبعا قعد يوصف للسيدة خديجة كل المعجزات اللي مر بها الرسول منذ لحظة خروجه منين؟ من مكة حتى وصل إلى بلاد الإيه؟ الشام، وبرضه أثناء الإيه؟ العودة. طيب السؤال الرابع بيقول بما تفسر. طبعا بما تفسر دي أسئلة مهمة جدا. تسمية العام الذي ولد فيه الرسول صلى الله عليه وسلم بعام الفيل. طبعا اتسمى بعام الفيل لأن كان في واحد اسمه أبرهة بلاد الحبشة. خلاص. أبرهة دوني بنى كنيسة في أرض اليمن، وأراد إن الناس تحج لها زي ما بيحجوا للكعبة المشرفة. طبعا الناس ما راحتش حجت هناك ولم تتجه إلى مين؟ إلى كنيسته اللي بناها، فغضب فقال خلاص هروح أهد الإيه؟ الكعبة علشان ما يلاقوش مكان يحجوا فيه يجوا يحجوا في الكنيسة اللي أنا إيه؟ اللي بنيها. طب أنا هكتبها أميل الوباء هقول له بسبب إيه؟ بسبب بنقول رغم قيام أبرهة الحبشي بتجهيز جيش يضم مجموعة من الفيلة والاتجاه إلى الإيه؟ إلى الكعبة المشرفة ليهدمها. قلت تاني السؤال هقول له بسبب توجه أبرهة الحبشي بجيش يضم عدد من الإيه؟ الفيلة ليهدم الإيه؟ الكعبة. طيب يبقى صعبان يعني. ولكن الله نصر ايه؟ بيته. طبعا القصه دي لما عبد المطلب اللي هو جد الرسول هو اللي كان بيقوم بالاشراف على ايه؟ بالاشراف على الكعبه. خلاص. طيب فلما جه الخبر لاهل قريش ان ابرهه الحبشي جه عشان يهدم الايه؟ الكعبه،
فعبد المطلب طبعا ملهوش قدرة على أبرهة الحبشي، لأن أبرهة كان قوي معاه جيش قوي. فعبد المطلب رد عليهم وقال لهم إيه؟ للبيت رب إيه؟ يحميه. يعني ربنا سبحانه وتعالى اللي هيحمي إيه؟ هيحمي بيته فعلا. ربنا سبحانه وتعالى أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. طيب يبقى هقول السؤال تاني عشان احنا دخلنا في الجزئيه بتاعت ايه؟ عام الفيل، تسميه العام الذي ولد فيه الرسول بعام الفيل بسبب محاوله ابرهه الحبشي هدم الكعبه بجيش يضم عدد من 1000 يلف. طيب قيام عبد المطلب بتسميه الرسول محمد. طبعا عبد المطلب سمى سيدنا محمد. طبعا الاسم ده ما كانش شائع في شبه الجزيره العربيه في الوقت ده، ما كانش حد مسمي ولاده محمد ابدا. طيب هو جات له منين الاسم؟ جه منين الاسم دواني؟ طبعا سيدنا جبريل جاله في المنام والقى عليه البيان ان هو ايه؟ ان هو يسمي سيدنا محمد الطفل اللي هيتولد باسم ايه؟ محمد. طب سماه محمد ليه؟ عشان كل ما يذكر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا هو عبد المطلب ما كانش عنده علم بالحاجات دي كلها، ولكن سيدنا جبريل كان عنده علم بالامور دي كلها، فسماه محمدا ايه؟ ليحمده من في السماء والايه؟ والارض. يبقى ما قلت تاني ارسال بنقول قيام عبد المطلب بتسميه الرسول صلى الله عليه وسلم محمدا ليحمده من في السماوات ومن في الارض. طيب إرسال الرسول صلى الله عليه وسلم إلى ديار بني سعد بالبادية، مش احنا سألنا دلوقتي ليه نساء قريش لما كانت بتنجب كانت بتبعت أبنائها لأي مكان في البادية زي ديار بني سعد، أو اللي يتعلموا 3 حاجات: فصاحة اللسان وقوة البنيان ورجاحة العقل. طيب هقول برضو ما تفسر حرص السيدة خديجة على أن يتاجر الرسول بماله. ليه السيدة خديجة حرصت أن يتاجر الرسول صلى الله عليه وسلم بمالها؟ مش احنا قلنا يا جماعة أن الرسول عرف في شباب بالصادق الأمين؟ يبقى هم قالوا لما عرف عنه من الصدق والأمانة وعفة اللسان والطهارة ورجاحة العقل، ولذلك لقبته قريش بالصادق الأمين. يبقى تاني، يبقى ايه السبب اللي جعل خديجة يتاجر الرسول بمالها؟ هقوله لما عرف عنه من العفة والطهارة ورجاحة العقل والصدق والأمانة، ولذلك لقبته قريش بالصادق الأمين. طيب تعال نشوف عندي من النتائج التي تثبت على محاولة أبرهة الحبشي هدم الكعبة. لما حاول أبرهة الحبشي يهدم الكعبة ايه اللي حصل؟ هقول قام الله عز وجل بإرسال طير من السماء فأدى ذلك إلى هزيمة أبرهة الحبشي، وسمي هذا العام بعام الفيل. تاني يبقى النتائج المترتبة على محاولة أبرهة الحبشي هدم الكعبة، هقول قام الله عز وجل بإرسال رسل من عنده اللي هي الطير، خلاص، التي قامت بهزيمة جيش أبرهة، وسمي هذا العام بعام الفيل. يبقى فعلا ربنا سبحانه وتعالى حمى بيته. هم إلى الإجابة حمى الله عز وجل بيته وهزم أبرهة الحبشي، وسمي هذا العام بعام الفيل. ثالث مرة هقولها: حمى الله عز وجل بيته وهزم أبرهة وجيشه، وسمي هذا العام بعام الفيل. طب النتائج برضو: عمل النبي في طفولته برعي الأغنام. مش احنا قلنا رعي الأغنام دي النتائج مش بتفسر؟ رعي الأغنام علمته علمته الصبر، التواضع، الرحمة، المسؤولية، الشجاعة. يبقى بنقول أكسبته حرفة الرعي العديد من الصفات مثل الصبر، المسؤولية، الرحمة، التواضع، العطف. طيب عرف محمد صلى الله عليه وسلم في شبابه بالامانه والصدق. قلناها في الجزء اللي فوق. هو بيقول لك ما النتائج المترتبه مش بما تفسر. لو كان السؤال بما تفسر عرف عنه صدق الامانه ليه؟ هقول لي ما عرف عنه من العفه والطهاره. لكن انا بقول لك ما النتائج المترتبه على ما عرف عن الرسول في شباب الصادق الامين. هقول طلبت منه السيده، كانت جاي في السؤال اللي فوق بس ما تفسر. طلب السيده خديجه عمل الرسول معها بالتجاره. قلت لي ما عرف عنه بالصدق. هنا بقى اقول لك ما النتائج المترتبه على عرف عن سيدنا محمد في شباب الصدق والامانه. هقول طلبت منه السيده خديجه ان يتاجر بمالها. طلبت منه السيده خديجه ان يتاجر بمالها. طيب ده اللي طبعا واللي بعد كده على طول تزوجت السيده خديجه.
دليل تاريخيا على صحة العبارة التالية: لم يرضى الرسول صلى الله عليه وسلم أن يكون عبئا على عمه رغم صغر سنه. قولي دليل. هقول الدليل إن هو عرض عليه إنه يعمل براعي الغنم، وفعلا هقول الدليل عمل الرسول صلى الله عليه وسلم في طفولته براعي الغنم، فأراد أن يخفف عن عمه لأنه كان كثير الأبناء وكان فقيرا. بيقول لي حدد الدروس المستفادة من حياة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في بيت عمه. ايه اللي احنا استفدناه من حياة الرسول في بيت عمه؟ ان عمه بنقول كان فقير وكثير ابناء، فاراد الرسول ان يخفف عنه. يبقى اما اجي اقول لك سؤالي ايه اللي احنا استفدناه من وجوده مع عمه، هقول التخفيف والاحساس بالمسؤولية، لان سيدنا محمد حس ان هو مسؤولية على عمه، فأراد أن يخفف عنه. خلاص، يبقى قول الرحمة إنه رحم عمه، الرحمة والعطف وتحمل المسؤولية إن هو تحمل مسؤولية بعض الأغنام إن هو يرعاها فين؟ في الصحراء. يبقى رحمة وعطف وتحمل مسؤولية وتخفيف عن الآخرين. طيب شوف السؤال اللي بعده، بيقول لي املأ بطاقة التعريف الآتية في ضوء فهمك للدرس. طبعا الاسم هو محمد صلى الله عليه وسلم، الأب عبد الله، الجد عبد المطلب، المرضعة حليمة السعدية، مكان الميلاد مكة. طيب اللقب هقول له الصادق الأمين، الأم آمنة بنت وهب، القبيلة قبيلة قريش، تاريخ الميلاد طبعا 12 من ربيع الأول سنة 570. طبعا زوجته الأولى السيدة مين؟ خديجة بنت خويلد. طبعا أبنائه من السيدة خديجة قلت وأنجب 4 بنات، فاطمة ورقية وأم كلثوم وزينب. طيب وأنجب منها برضو ولدين اللي هو عبد الله وأبو القاسم. الحرفة الأولى اللي عمل بها حرفة الراعي، الحرفة الثانية اللي عمل بها حرفة التجارة. تعال نشوف أسئلة التميز. اختار الإجابة الصحيحة من بين القوسين. تعرضت مكة عام 570 لغزو خارجي، جاي لها منين؟ طبعا جاي لها من جهة من جهة الجنوب، لأن بلاد الحبشة عندي بالنسبة لها يعتبر من جهة الجنوب. طيب دفن والد الرسول صلى الله عليه وسلم بإحدى المدن المشهورة في شبه الجزيرة العربية قبل الإسلام، والتي تقع، احنا قلنا المدينة كانت مين؟ كانت يثرب. طب يثرب دي لو قلنا بالنسبة للجزيرة في الغرب، طب أنا عايزة بالنسبة لمكة هتبقى شمال مكة، لو بالنسبة لشبه الجزيرة تبقى غرب شبه الجزيرة، طب لو بالنسبة لمكة شمال مكة. ما العلاقة بين مكة قبل الإسلام وبلاد اليمن؟ مش احنا قلنا إن مكة كان لها شهرة تجارية حيث كانت تنظم رحلتين تجاريتين، أو رحلة تجارية إلى بلاد الشام في الصيف ورحلة تجارية لبلاد اليمن في الشتاء. يبقى ما العلاقة؟ حيث كانت تنظم مكة رحلة تجارية في فصل الشتاء إلى بلاد مين؟ اليمن. بس طب قول لي ما تقييمك لمصداقية العبارة الآتية؟ قول لي العبارة دي يعني صادقة ولا خاطئة؟ يرجع فشل حملة أبرهة الحبشية على مكة إلى قوة قبيلة قريش العسكرية. طبعا الإجابة غلط. تاني سألك من شوية، أنا سألك من شوية إن أنا قلت لك لما اتجهت قريش لعبد المطلب اللي هو جد الرسول اللي كان مشرف على أمور الكعبة والمسجد الحرام، وأخبروه إن أبرهة الحبشي جاء بجيش كبير. طبعا عبد المطلب قال لهم لا طاقة لنا بإبرهة وجيشه، ولكن للبيت رب يحميه. يبقى لا عبد المطلب ولا قبيلة قريش وقفوا خالص قدام مين؟ جيش أبرهة، ولا واجهوه. طب مين اللي واجهه؟ الله عز وجل لما أرسل طيرا أبابيل ترميهم بحجرات من سجيل. يبقى أقول له العبارة خاطئة، حيث حمى الله عز وجل الكعبة والبيت الحرام وهزم أبرهة وجيشه. يبقى الأمر ما كانش متعلق بمين؟ بعبد المطلب ولا قبيلة قريش ولا بأي إنسان. طيب تعال نحل كمان الامتحان ده على الدرس الأول. صوب ما تحته خط. ولد محمد صلى الله عليه وسلم يتيما حيث مات أبوه ودفن في يثرب. طيب كفل النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه مين؟ جده عبد المطلب. ولد الرسول صلى الله عليه وسلم في مدينة، في مدينة مين؟ مكة 570. أرسل محمد صلى الله عليه وسلم للعيش في البادية عند مرات حليمة السعدية.
بما تفسر محاولة أبرهة الحبشي هدم الكعبة، احنا سائلينها ليصرف أنظار العرب عن الحج إليها ويتوجهوا إلى كنيسته التي بناها بأرض اليمن. طيب لقب الرسول صلى الله عليه وسلم بالصادق الأمين، هقوله لما عرف عنه من من العفة والطهارة ورجاحة العقل والصدق والأمانة. طيب السؤال اللي وراه بما تفسر حاجة العالم إلى مجيء النبي محمد. فاكرين الجزئية دي لما قلنا إن العالم يسوده يسوده عدم المساواة وعدم الرحمة وانتشار الرذائل، فالعالم محتاج إلى إلى نبي واحد يدعو الناس إلى عبادة إله واحد لينشر الإخاء والتسامح والرحمة بين الناس. طيب من يكون بنقول رتب الأحداث التاريخية الآتية من القديم إلى الحديث. خروج الرسول صلى الله عليه وسلم في رحلة التجارة بلاد الشام، إرسال الرسول إلى ديار بني سعد، وفاة جده. طبعا أول حاجة حصلت إرسال الرسول إلى ديار بني سعد. 2 وفاة جد الرسول. 3 خروج الرسول في رحلة تجارية لبلاد الشام. من يكون أول زوجة تزوجها الرسول؟ طبعا هي السيدة مين؟ خديجة بنت خويلد. عمل محمد صلى الله عليه وسلم في طفولته برعي الأغنام ليخفف العبء عنه. مين اللي الرسول عمل بحرفة رعي الأغنام عشان يخفف العبء عنه؟ هقول له عمه مين؟ عمه أبو طالب. قام بتسمية الرسول محمدا. مين اللي سماه محمدا؟ جده عبد المطلب. دليل تاريخي على سطح العبارة. اكتسب الرسول العديد من الصفات من حياة البادية. احنا قلنا حياة البادية اكتسب منها اللي هو لما راح عند السيدة حليمة السعدية، فصاحة اللسان وقوة البنيان ورجاحة العقل. دي صفات اكتسبها من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من حياة البادية. وبكده نكون خلصنا حل أسئلة الدرس الأول في التاريخ للصف الثاني الإعدادي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.